صوت المهبل. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. هذا الفيديو تثقيفي وليس به أي إغراء أو مواد إباحية، غرضه زيادة وعي الناس والحصول على حياة زوجية أفضل. لنستمع معا أولا إلى صوت المهبل بالفيديو. قبل أن نتحدث في أسباب هذا الصوت، استمع الآن إلى الصوت ثم أكمل مشاهدة الفيديو للنهاية لأخبرك بأمور هامة جدا. أحيانا وأثناء الجماع يخرج صوت يشبه صوت الغازات، مما يسبب الإحراج للرجل والمرأة، ولكنه أمر طبيعي جدا ولا داعي للخوف من وجود أي أمراض. فهذا الصوت الغازي والمعروف أحيانا باسم غويف هو اندفاع طبيعي للهواء من المهبل، وهو أمر شائع جدا، ويمتاز هذا الهواء بأنه بلا رائحة ويحب سماعه الرجل. فأثناء الجماع ومع الحركة الدافعة للقضيب داخل المهبل تدخل كميات من الهواء إلى المهبل بحيث يمتلئ الجزء الداخلي من المهبل، وعند انتهاء الجماع يقل الضغط فيخرج الهواء مندفعا من المهبل وبقوة مسببا هذا الصوت. ويحدث هذا الصوت بعد هزة الجماع مباشرة عندما يخرج الهواء من المهبل بعد عودته لحالته قبل حدوث الإثارة. إذا كنتما تشعران بالانزعاج من هذا الصوت، يمكنكم اللجوء إلى وضعيات تقلل كمية الهواء التي تخرج للمهبل، مثل الوضع الجانبي مع غلق أرجل الزوجة بهدف تضييق فتحة المهبل. أما إذا كان الصوت لا يزعجكم فيمكنكم الضحك سويا، لأن هذا أمر طبيعي ولا يوجد مشكلة في المهبل أبدا، ولكن ينصح بأخذ حمام دافئ بعد الجماع للتخلص من كافة الغازات حتى لا تزعج باقي اليوم. هذا هو بالنسبة لهذا الفيديو. إذا أحببتم هذه المواضيع ورغبتم بالمزيد من المنتجات التي قد تساعدكم بتحسين الانتصاب وتحسين العلاقة الجنسية وزيادة الشهوة عند المرأة عند الزوجة، فلدينا العديد من هذه المنتجات التي تحسن العلاقة الجنسية. أنصحكم بدخول مركز علاج www.ilaj.me، أو يمكنكم الاتصال بنا عبر الواتساب، وسنقوم بمساعدتكم بأي استفسار قد تواجهونه. شكرا لكم. إذا أعجبتم هذا الفيديو لا تنسى وضع لايك وشارك حتى غيرك يستفيد. شكرا لكم. أتمنى لكم المزيد من الحياة الرائعة. دمتم سالمين وواثقين من أنفسكم. مراكز علاج الطبية، رواد العناية بالأمراض المزمنة.